ها هم صدق، هو انت على من لابسه ذهب غير التشعين مثل الذهب. الشغلة ما طول بيها غزل بدون مناسبة وذهب، ما اطمن بخير. حبيبتي ان شاء الله بس استلم راتب اجيب لك تراكي ذهب يلوقن الذن الاذانات اللي يخبلن. مناسبة شنو؟ اول تالي عمرك وحياتك ما سويتها. بدون مناسبة، غير مريتي وحبيبتي ورد اجيب ليك. يا صدق شكرا حبيبي. تدللين. واقول لي صدق، شنو رايك تعطيني محبس ابيعه حتى من استلم الراتب اجيب لك محبس وتراكي نفس الشكل ولوقا لهذا الوجه. عرفتك ناوي لك علنية، والله لو توقع هنا وتريد تموت ما اعطيك المحبس. ايش بيك حبيبتي؟ بس خلنا فهمك. لا عيني، لا تفهمني ولا فهمك. مصيبة هاي المرة ولا عاد تخشمر.